من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم يجمع الله الرسل فيقول ماذا أجبتم قالوا لا علم لنا إنك أنت علام الغيوب. يوم يجمع الله الرسل فيقول ماذا أجبتم قالوا لا علم لنا إنك أنت علام الغيوب. إذ قال الله يا عيسى ابن مريم اذكر نعمتي عليك وعلى والدتك إذ أيدتك بروح القدس اذكر نعمتي عليك وعلى والدتك إذ أيدتك بروح القدس تكلم الناس في المهد وكهلا وإذ علمتك الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل وإذ تخلق من الطين كهيئة الطير بإذني فتنفخ فيها فتكون طائرا بإذني وتبرئ لكمها ولبرص بإذني وإذ تخرج الموتى بإذني وإذ كتبت بني إسرائيل
فقال الذين كفروا منهم إن هذا إلا سحر مبين. الله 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 الله. وإذا أوحيت إلى الحواريين أن آمنوا بي وبرسولي قالوا آمنا. قالوا يوم يجمع الله الرسل فيقول ماذا أجبتم. قالوا لا علم لنا إنك أنت علام الغيوب. إذ قال الله يا عيسى ابن مريم اذكر نعمتي عليك وعلى والدتك إذ أيدتك بروح القدس. تكلم الناس في المهد وكهلا. وإذ علمتك الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل. وإذ تخلق من الطين كهيئة الطير بإذني فتنفخ فيها فتكون طائرا بإذني. وتبرئ الأكمه والأبرص بإذني وإذ تخرج الموتى بإذني. وإذ كففت بني إسرائيل
فقال الذين كفروا منهم إن هذا إلا سحر مبين. وإذا أوحيت إلى الحواريين أن آمنوا بي وبرسولي قالوا آمنا. واشهد بأننا مسلمون. قال الحواريون يا عيسى ابن مريم هل يستطيع ربك أن ينزل علينا مائدة من السماء قال اتقوا الله. قال اتقوا الله إن كنتم مؤمنين. قالوا نريد أن نأكل منها وتطمئن قلوبنا ونعلم أن قد صدقتنا ونكون عليها من الشاهدين. قال عيسى ابن مريم اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية
قال الله إني منزلها عليكم فمن يكفر بعد منكم فإني أعذبه عذابا لا أعذبه أحدا من العالمين. الله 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 يسلمك الله يجزاك. ايوه ايوه وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أنت قلت للناس اتخذوني أنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله قال سبحانك الله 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 اكبر. اي والله الله. وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أنت قلت للناس اتخذوني نعم سبحانك يا الله الله أنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله قال سبحانك الله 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 اكبر. الله ويا فضل الله يجزاك الله حبيبي. قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق قولنا ويرحم الله يا عيسى. إن كنت قلته فقد علمته نعم تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك الله الله إنك أنت علام الغيوب. جل جلال الله. ويرحم الله يا عيسى. نعم الله الله الله. وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أنت قلت للناس اتخذوني الله كويس والله كويس أوي. الله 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 أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي
هذا ليس عليك. وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني وبعدين يا رب قوي يا ابني. الله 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 الله. أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله قال سبحانك الله الله أكبر. الله يكبر. الله يا مولانا. الله يكرمك يا سيدي. الله يموت من أول. الله الله. عظيم كده عظيم. قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق الله. سبحان الله العظيم يا أخي. يا شيخ يا أخي العباد يا شيخ كويس والله. إن كنت قلته فقد علمته أيوة سبحانك الله الله. تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك إنك أنت علام الغيوب. اسمع وحياة النبي يا شيخ الله عليك وحياة القرآن انت تأتيه ده وفايد ده. الله يفتح عليك يا اخويا. خلينا هنا كويس احنا كده كويس قوي. الله يفتح عليك يا اخي. الله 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 الله. تعلم ما في نفسي تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك إنك أنت علام الغيوب. الله مش كده والله ابدا يا اخويا. الله كده التقوى ربنا. كده في توفيق ما شاء الله. الله الله. ما قلت لهم إلا ما أمرتني به أن اعبدوا الله ربي وربكم. انت كنت كويس كمان كده كمان كويس عليك يا اخويا. الله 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 يا الله الله يا خير الله كمان يا شيخ. ما قلت لهم إلا ما أمرتني به أن اعبدوا الله ربي وربكم. الله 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 يا خير من يؤدي يا شيخ محمد. الله يا شيخ سبحان الله العظيم يا أن اعبدوا الله
الله الله الله العظيم. فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم. نعم. جل جلال الله. أنت الرقيب عليهم وأنت على كل شيء شهيد. إن تعذبهم فإنهم عبادك. الله أكبر. الله يا شيخ محمد، الله يبقى كويس والله. ما قلت لهم إلا ما أمرتني به. تمام. صلى على النبي يا شيخ. ما قلت لهم إلا ما أمرتني به. تمام يا شيخ. ليس عليك. الله الله الله. إن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم. سبحانه وتعالى. الله الله. أو النبي صلى الله عليه وسلم. ما قلت لهم. وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أنت قلت للناس اتخذوني. سبحان الله العظيم. أيوة. الله. أنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله قال سبحانك. الله الله يا ابو عبد العزيز. الله يا بديع في اذانك يا سبحان الله. الله الله الله. الله يا اكبر. الله يا سبحان الله. الله